لوكاس، لوكاس. ماما؟ لوكاس. لحظة جيت. لوكاس. مام قولي لي. لوكاس. شو حبيبي؟ قولي لي. بلا أخلاق. خلص كارلوس. مين كارلوس؟ لوكاس ماما. شو اسمك؟ منكفي بعدين. okay؟ حبيبي، حبيبي لوكاس، لوكاس حبيبي، حبيبي. hi مام. شو عملت ال test؟ لا، شو بدنا بال test؟ كنت عم تحكي عن فرنسا. طيب ليه ما عملته؟ مام قلتي لي حر اعمله حر ما اعمله. لك يا قلبي انا خايفة عليك يا ماما لحتى يطلع كمان positive. هيدا مش موضوعنا. بدك نصور او لا؟ طيب بنصور. صورة؟ ايه.